عليكم، ان تكونوا كامل بألف خير. هذا الفيديو رابع على لا نوسيون امبلوا اي ريسورس. يا اخي قلت لكم لا فوا باسي كي درنا لي فلو باللي حيكون كاين درس واحد اخر اللي هو امبلوا اي ريسورس. وهذا الدرس هذا كي تفهموا تقدروا تفهموا كامل لي زوبيراسيون تاع لا كونطابيليتي بلا شي ما تحفظوا. كما قلت لكم لا كونطابيليتي ماهيش تحفظها، دونك لازم تفهموها. كي تفهموا هاد لي نوسيون امبلوا ريسورس هنايا تقدروا تجيكم اي اوبيراسيون سهله باش تونغيستريوها في الحسابات، يعني لي كونت، ونقدروا نديروا لي بيلون، نقدروا نديروا لا بالانس، لو جورنال، انسي دو سويت. تسمى هذا لو كور راهو هو الرسمي. اوكي بون، حابه نقول لكم حاجه برك. هاد لي فيديو ديجا راهم كاينين، يعني اللي يحب يزرب باش يوصل باش بالخف يفهميتو يقدر يروح لا بلاي ليست يوتيوب ليرن كونطابيليتي فينانسيير ويلقى كامل الدروس مع لي زيكزارسيس مع لو لين تاع لو بي دي اف. نحن نخليه في لا ديسكريبسيون، بوات دو ديسكريبسيون، يروح يشوفهم على روحو. وقتاش انا عندي ان بروبليم دو كونيكسيون دي فوا مانيش ننزل في الوقت اللي لازم تنزل فيه لا فيديو لاغال بلا كونيكسيون. مي اللي يحب يافونسي يقدر يروح، ما يستنانيش. اوكي يقدر يروح ديريكتومون الاخرى لا بلاي ليست يوتيوب فينانس لا كونطابيليتي فينانسيير وشوف لي كور تاعو نورمال. انا على واش راني نعاود في لي فيديو لاختاش كاينه ميثود راح نتبناها اللي هي ليكريتور، يعني نقدر نكتب فوق لو فيشي باش تفهموا اكثر. ان توكا باش ما نطولش عليكم خلينا نبداو بلا بروميير نوسيون. سي لا نوسيون قبل واش هو امبلوا، سي الاستخدام. لي قاريين جيستيون راهم يعرفوها. اي هذا هو المصدر، ريسورس هي المصدر. هذا الكور راح نشوفوا فيه المصدر تاع الفلو والاستخدام تاع الفلو. اوكي واش هي لا نوسيون دو ريسورس؟ واش هي لا ريسورس اصلا؟ لا ريسورس اي توجور ان موين دو فينانسمون، يعني راهي ديما وسيله تاع تمويل، un moyen de financement qui permet la réalisation d'une opération. Bien sûr, une entreprise تحتاج une ressource باش تقدر تشري les biens, تقدر تشري les produits, تقدر تشري les matières premières, تقدر تشري les immobilisations, تثبيتات إلى غير ذلك. ثم أي مؤسسة تحتاج مصدر تاع مال، مصدر تمويل. Elle est à l'origine du flux، يعني المصدر هو ديما ستوخي قلنا لكم في الفلو عنده ان بوين دو ديبار اي ان بوين داريفي. لا ريسورس ديما هي لو بوين دو ديبار، ما هي لوريجين تاع لوبيراسيون. اوكي هي مصدر ولا هي اصل لو فلو، اصل التدفق. par convention les ressources sont toujours portées au crédit du compte partie droite. كي نروحو لي كونت la ressource ديما تجي الحساب تاعها هو كي لو كونت تي، ديما وين تجي كوتي دروا اللي هو لو كريدي. عندنا دو بارتي ديبي كريدي. لا ريسورس ديما تجي هنا، لا فالور تاع لا ريسورس ديما تجي في لو كريدي تاع لو كونت. اوكي en revanche la ressource peut être un flux réel ou bien financier. كي نقولوا réel تسمى كاينه لا كونتربارتي اللي هي المونيتير، وتقدر تكون فينانسي. ودوك نشوفوا لي زيكزامبل. هنايا لي ريسورس هلا نقولنا باسيف اكسترن اي انترن باسكو توجور يعني ماشي توجور نقدروا نقولوا باللي مادام هي الكونت ديما يجي في لو كريدي، دونك لو كريدي معناها اي كونت يجي في لو كريدي يجي في لو باسيف تاع البيلان، يعني في جهه الخصوم. نشوفوا quelques ressources internes ou bien externes. عندنا les ressources permanentes اللي هما les apports des associés ou le capital، يعني رؤوس الأموال. ressources permanentes. ressources temporaires comme quoi؟ comme les dettes envers les tiers، يعني les dettes اللي يسالوهم لنا الناس الطرف الثالث للمؤسسة، يعني الخارجيين. دي دات يسالهم لنا هما دي ريسورس كيما لي زومبران. لومبران ريسورس كي نسلفو دراهم باش نفينانسيو لاكتيفيتي تاعنا. لومبران اللي هو القرض ريسورس بصح راهو دات، مي نقولوا له اون ريسورس temporaire يعني مصدر مؤقت.
ressources générées par l'activité هما les bénéfices يعني المصادر اللي تدخلهم النشاط المؤسسة اللي هما الأرباح. j'espère راني واضحة. côté تاع ressources généralement هو l'origine de flux donc c'est le point de départ de flux. ok نروحو la notion الثانية اللي هي emploi اللي هو الاستخدام. وين راح نستخدمو هاد لي ressources الاستخدام. l'emploi est toujours une utilisation de financement يعني استخدام التمويل. ديما كاينه ressources كاين سوارد راح نخرجوهم راح يخرجوهم مثلا من لاكاس من الصندوق وين راح يروحوا راح نشري بهم حاجه. الحاجه هذيك اللي راح نشريها هذاك هو الاستخدام. اين تم استخدام هذا المصدر؟ اوكي تم استخدام هذا المصدر مثلا لشراء سلع اللي تسديد دين paiement d'une dette ainsi de suite. et la destination du flux هنا عرفنا باللي قلنا لكم باللي كاين un point de départ et un point d'arrivée. هذا le point départ هذا arrivée. قلنا باللي ressources هي toujours هي l'origine de flux et l'emploi شو هو la destination تاع هذا لو فلو. منين جاي هاد لا ressource جايه من هنا رايحه لومبلوا سمح نجيبوها باش نشريو هاد الحاجه ولا نستخدموها في هذا الشيء. c'est pour ça نقولوا c'est la destination du flux. par convention les emplois sont toujours portés au débit du compte يعني débit هو المدين مدين crédit c'est دائن. بون بالفرنسي يجيو هكا لو كونت تي اللي حنشوفوه ان شاء الله لو كور الجاي ان شاء الله اللي هو لونجسترمون دي فلو ديبي و كريدي. الكريدي قلنا غوسورس تجي في لو كوتي هذا امبلوا يجي في لو كوتي تاع ديبي يعني القيمه الماليه راح نسجلوها في الكريدي بالنسبه لا غوسورس اي القيمه الماليه تاع لومبلوا نسجلوها في الديبي بالنسبه للاستخدام. كيما لا ressource تقدر تكون كيما لا ressource l'emploi يقدر يكون un flux réel ولا bien financier. كي نقولوا réel كاينه لا contrepartie toujours monétaire. l'emploi généralement les emplois sont des actifs. l'actif اللي هي الأصول. الأصول هذه نشوفوها ان شاء الله في الميزانيه اللي هي لو بيلان هي والخصوم اللي هما le passif. emploi permanent lié au cycle d'investissement. باش نقولوا استخدام مستمر ولا حيطول عندنا بلوس دان an يبقى عندنا بلوس دان an هو le cycle d'investissement كيما les biens durables كيما واش les machines terrain اسمها des biens durables construction مباني سلع ولا مقتنيات دائمة. c'est pour ça نقولها bien durable. emploi temporaire lié au cycle d'exploitation يعني à moins d'un an قل من عام تكون عندنا قل من عام كيما شكون. لي ستوك هو المخزون. لي كريونس مستحقات من عند الزبائن هذو لي كريونس نورمالمون دراهم نسالهم للزبون نقولهم لي كريونس. ليكيديتي سيوله الى غير ذلك. ثم كاين دو تيب دومبلوا كاين لي زومبلوا بيرمانون اي كاين لي زومبلوا تمبورير. هنايا راح نشوفوا لي زيكزامبل. هنايا حيعطيونا ان تابلو باغ اكزومبل يقول لك في الدوني تاع ليكزارسيس درنا يعطيكم دي زوبيراسيون حنشوفوا دي زيكزامبل عليهم دركا. لي زوبيراسيون هادو يقول لكم معليش تستفوهم لنا كوم ريسورس اي امبلوا لازم ديروا هذا لو تابلو. التابلو هذا راهو كيفاش يجيك هنايا لا دات تاع لوبيراسيون وقتاش صرات لوبيراسيون. اوكي يجيك طرف فيه امبلوا اللي هو الاستخدامات ولا الاستخدام. وهنايا المصدر يجيك ليليمون وش هو هذا ليليمون اللي يعتبر باغ اكزومبل اشا دون ماشين تكتبوا ماشين. لو مونطون اللي شريناه بها باغ اكزومبل 4000 دينار. لا ريسورس من شرينا هاد لا ماشين كيفاش حتى جاتنا باغ اكزومبل يقولك شريناها اكريدي من عند لو فورنيسور نكتبوا ليليمون اللي كان ريسورس اللي هو لو فورنيسور. المصدر تاع هذا الشراء هو الفورنيسور كي تكون اكريدي. كي تكون خلصناها نقولوا
par la caisse par exemple ou par chèque bancaire ou la حاجة نكتبو هنايا caisse هي la ressource تاع l'achat تاع la machine ونكتبو le montant هنا. ملاحظة هنايا après avoir terminé كامل les opérations لازم emploi égale ressources لازم يتساووا هذو بين زوج. اوكي لاختاكش لو مونطون اللي حيجي اللي حنستعملو في الاستخدام حنخرجو باغ اكزومبل من المصدر حنخرج 4000 باش نشري واش نشري ب 4000 اون ماشين. سي بور سا لازم يكون كاين ان اكيليبر انتر لومبلوا اي ريسورس كاين توازن بيناتهم. نروحو ليكزامبل جيسبر راكم تفهموا فيا. اوكي هاد لا نوسيون لازم تفهموها لاختاكش هذه اللي حتعاونكم في لونغيسترمون كونطابل في لي كونط تي وفي الجورنال. اوكي لازم تعرفوها. منعاودو نقول لكم باللي لا كونطابيلتي ماشي تحفظها تاع فهامها. اون فوا توالفوا لي زوبيراسيون تفهموا شو هو امبلوا وشو هو ريسورس على بالنا بلي ريسورس هي كريدي وعلى بالنا بلي امبلوا هو ديبي تعرفوا لي زوبيراسيون تاعكم وين تحطوهم اكزاكت. بون نبداو بلا بروميير اوبيراسيون قالك لو 5 ماي 2019 acquisition d'une machine par la caisse. شوفوا هنايا نخرجوا emploi et ressources. قالك شرينا une machine par la caisse. Donc المصدر شكون هو؟ la ressource c'est la caisse et l'emploi c'est la machine. اوكي وحنشوفوا دي زيكزامبل اخرين كي يكون فيها à crédit. دونك نشوفوهم مع لي زيكزامبل الاخرين. دونك كي نجيو نرسمو لو طابلو تاعنا كيما اللي عطيته لكم الفوق سي لا ميم شوز. فوالا قالك اكيزيسيون دو ماشين يعني اكيزيسيون اقتناء آلة باغ لا كاس يعني بالنسبه لا كاس اللي هو الصندوق. راني نترجم لكم هنايا الصندوق. عرفنا بلي المصدر تاع هذا الشراء شكون هو هي لا كاس. دونك نحطوا لي ليمون كاس هنايا بشحال جبدنا من لاكاس 400 دينار. اوكي باش نشري واش باش نستخدم هاد لا ريسورس في شراء ماذا؟ في شراء لا ماشين اللي هي امبلوا. اوكي لو مونطون سي 400 دينار. جيسبر تكونوا فهمتوني. هنايا آلة ها هي يعني نترجم لكم اسمها الناس اللي ما تعرفش الفرنسي ولا ناقصه في الفرنسي. هنايا استخدام وهنايا مصدر. اوكي في لا دوزيام اوبيراسيون واش قالولنا بلي شرينا لو 8 ما تنساوش لا دات هنايا. اوكي في لو 8 مارس 2019 اكيزيسيون دان ميكرو اورديناتور بشحال ب 15000 دينار. ها هي لا فالور تاع لو فلو تاعنا بار شيك بانكير يعني شريناها بار شيك بانكير. يعني كيما نجيو هنايا نشوفوا شكون هي لا ريسورس. هنايا قالك بار شيك بانكير بيان سور كو لا ريسورس سي لو كونت بانكير تاع l'entreprise. banque c'est la ressource. كي نكتبوا بنك هنايا وكي يكون بار شيك بانكير يعني نقصد لو كونت تاع لا بنك. اوكي اكيزيسيون بار شيك بانكير سي لا ريسورس. ثم المصدر تاع شراء هذا الدراهم هذو استعملناهم في شراء ماذا؟ في شراء لورديناتور. دونك استعملنا يعني استخدمنا. دونك الاستخدام تاعنا شكون هو؟ سي لو ميكرو اورديناتور. نروحو نسجلو لوبيراسيون تاعنا لو 8 مارس 2019 لومبلوا. نروحو نشوفو نبداو بلا ريسورس تاعنا نسجلو لا ريسورس شكون هي؟ لو كونت بانكير تاعنا خرجنا منه 15000 دينار. دونك هي الاستخدام خرجنا استخدام باش نشري واش نشريو ان ميكرو اورديناتور. يعني الاستخدام تاعها راح يكون شراء ميكرو اورديناتور بشحال بقيمه 15000 دينار. دونك ميكرو اورديناتور سي لومبلوا et la banque c'est la ressource. نروحو l'opération troisième. قالك le 11 mars 2019 achat de marchandises à 10 000 dinars. قالك 50% en espèces يعني نقدا et 50% à crédit. ثم 50% اللي هي 5000 شريناها par la caisse en espèces. كي نقولوا en espèces c'est la caisse. اوكي اي 50% الاخرى اللي هي 5000 الاخرى راهي كريدي من عند لو فورنيسور. دونك في هذه لوبيراسيون عندنا مصدرين.
deux ressources. La première ressource c'est 50% اللي هي la caisse. هذه la ressource الأولى. La deuxième ressource قالنا بلي 50% رانا ما خلصناهاش راهي à crédit. La deuxième ressource c'est le fournisseur. OK. ولكن malgré que عندنا deux ressources mais عندنا un seul emploi اللي هو l'achat de marchandises. ما les deux ressources هذو استخدمناهم لشراء هذا la marchandise. OK. J'espère تكونوا فهمتوا. قال لك achat de marchandises 10,000 دينار. OK. لقينا l'emploi تاعنا. فوالا ها هو كي. منين شريناهم واش استعملنا باش شريناهم لا غوسورس المصدر تاعهم شكون هو قالك 50% ان اسباس يعني 5000 دينار بار كاس خلصناه اي 5000 دينار الاخرى ا كريدي دونك عندنا دو غوسورس باش قدرنا نجيبو هاد لا مارشانديز 5000 كاس اي 5000 فورنيسور نروحو نونغيستريوهم في الطابلو تاعنا نورمال. J'espère que vous فهمتوني. Le 11 mars 2019 درنا لا دات نروحو لي غوسورس تاعنا قالك غوسورس بلي رانا شرينا من عند باش نبان نوضحو لازم نوضحو بلي مازال يسالنا لو فورنيسور دراهم. اوكي قالك بلي لا كاس شرينا 50% بار كاس اون اسباس مصدر ها هي كي درناها في غوسورس اي 50% الاخرى راهي اكريدي. اكريدي من عند شكون؟ من عند الفورنيسور اللي هو المورد. مورد تاع واش؟ مورد السلع والخدمات. هنايا نكتبو فورنيسور دي بيان اي سيرفيس. سما 50% ressources من عند لا كاس اي 50% الاخرى من عند لو فورنيسور. اوكي باش واش هذو لي دو غوسورس باش واش نشريو؟ باش نشريو دي مارشانديز اللي هو الاستخدام. لو مونطون سي ان مونطون كومبلي اللي هو 10000 دينار. علاش؟ لاخاطرش السلعه راهي تستقامنا ب 10000 دينار. اوكي ودفعنا 5000 دينار بار كاس اي 5000 راهي كريدي. ديجا راه عندنا ان ايكيليبر. سما هنايا كي نجمعوا هادو في زوج سما عندنا 10000 دينار. اوكي سما كاين ليكيليبر انتر ريسورس اي امبلوا. نروحو لا troisième la quatrième opération هذه فيها plus de détails يعني تقدروا تفهموها اكثر. نمسحوا برك هادو باش ما يديرولناش الفوضى. شوفوا في هاد لوبيراسيون واش قالك. vente de marchandises à 9000 دينار. بعنا سلعة بقيمة 9000 دينار جزائري. قالك واش قالك؟ 1/3 un tiers en banque, un tiers en espèces et un tiers à crédit. حنا بعنا كي يقول نبيعو اسمح يدخلنا دراهم. لمن بعنا لو كليون. نبيعو لو كليون. اوكي بعنا لو كليون دراهم اخرين دخلولنا 1/3 يعني 3000 دينار دخلت لنا في لو كونت بانكار. 3000 دينار دخلت لنا لا كاس اي ان تيغ اللي هي 3000 دينار راهي اكريدي. سما رانا نسالوها لو كليون. اوكي شوفوا كي تلاحظوا معايا فونت دو مارشانديز. حنايا نحتاجو ندخلو دراهم. كي ندخلو دراهم كيفاش نديرو؟ راح نبيعو سما مصدر هذوك الدراهم منين راح يجيونا من البيع. اذا المصدر شكون هو؟ سي لا فونت دو مارشانديز. في التمرين هذا مصدر تاع الدراهم هي لا فونت دو مارشانديز. كي نبيعو حيدخلونا دراهم سي نورمال. الاستخدام كي نبيع حيدخل لي دراهم راح نستقبل دراهم. وهذوك الدراهم منين راح يجيوني؟ راح يجيوني من عند لو كليون. يا اخي وين راح يروحوا لي؟ كي يجيو من عند لو كليون الكليون حيكون هو لا غوسورس. وين راح يروحوا لي؟ حيروحوا لي هنايا لو كونت بانكار. حيروحوا لي لا كاس ولا حيكونوا كوم كريونس يعني كريدي. اوكي تسمى هنايا عندنا اون غوسورس اي كوا اي 3 امبلوا في هاد لوبيراسيون. كي بعنا دخلونا دراهم نبيعو واش؟ لا غوسورس تاع لوبيراسيون سي البيع. بيع
السلعة. كي يدخلوا لي دراهم دي فوا يدخلوا لي في لا بانك، دي فوا يدخلوا لي في لا كاس، اي دي فوا يكونوا لي كوم اون كريونس. هنا جاونا لي 3 مع بعضهم. قالك بلي 3000 يدخلونا في لو كونت بانكير، 3000 يدخلونا في لا كاس، اي 3000 راهم يبقاو كوم كريونس ا كريدي، يعني نسالهم لو كليون. دونك في هاد لوبيراسيون راح نسجلوا اون سال ريسورس اللي هي فونت دو مارشانديز، هي لا ريسورس تاع دراهمنا كي بعنا دخلوا لنا دراهم. اوكي، فونت دو مارشانديز بشحال بعناها باش يدخلوا لنا قيمه 9000 دينار جزائري. اوكي، الدراهم هذا وين راح يدخلوا؟ راح يجيوني قالك في لوبيراسيون يجيو يروحوا 3000 يروحوا لا بانك لو بروميير امبلوا، 3000 راح تروح لا كاس دوزيام امبلوا، اي 3000 الاخرى راح تبقى ليكم كريونس عند لو كليون، يعني نسالوها لو كليون لومبلوا troisième. دونك تقدر في الاوبيراسيون تلقاو بلوس دون ريسورس وتقدروا تلقاو بلوس دان امبلوا. اوكي، جيسبر تكونوا فهمتوا لوبيراسيون. ونسجلوا لا دات هنايا. لازم تعرفوا المصدر تاع لوبيراسيون، المصدر تاع الدراهم هذو منين راح يدخلوا لي؟ راح يدخلوا لي من لا فونت. دونك هذه هي لا ريسورس تاعنا. كي يدخلوا لي الدراهم وين راح يروحوا؟ لومبلوا تاعهم وين؟ راح يروحوا لي سوا لا كاس سوا لا بانك سوا يكونوا كريونس عند لو كليون. اوكي، جيسبر تكون لوبيراسيون راهي كلار. نروحوا للسانكيام اوبيراسيون، نسوبريميو شويه باش يكون عندي ليسباس. قالك في le 18 mai mars 2019 le règlement d'une dette financière de 1000 dinars par caisse. هنا règlement يعني حنخلصوا تسديد دين dette fournisseur، دين المورد بقيمة 2000 دينار par caisse. قالك à travers الصندوق، يعني هاد لي 2000 دينار نجيبوهم من الصندوق. اذا لا ريسورس في هاد لا ريسورس تاع 2000 دينار هذه شكون هي؟ لا ريسورس تاع لوبيراسيون سي كوا؟ سي لا كاس، هو الصندوق. وين راح نستخدموا هاد لي 2000 دينار؟ لتسديد دين. راح نستخدموها باش نخلصوا لا ديت فورنيسور، يعني حنخلصوا الفورنيسور. دونك لو فورنيسور سي ان امبلوا. نروحوا نسجلوا هاد لوبيراسيون هنا. قال لك لو 18 مارس 2019 خلصنا اون دات فورنيسور. دونك لا كاس سي لا ريسورس، سجلناها في الكوتي تاع الريسورس مونطون 2000 دينار. اوكي، وين راح يتم استخدام 2000 دينار هذه لتسديد دين الفورنيسور اللي هو لومبلوا. اسك سي كلار؟ جيسبر نكون راني واضحه. وراك نزيدو نتعلموها مع لي زوبيراسيون الجايين ان شاء الله. نروحو للسيزيام اوبيراسيون. واش قالوا لنا؟ دقيقه. فوالا، عندنا la sixième opération قالك le 26 mai 2019 achat de matières premières par chèque bancaire. قالك شرينا ماتيغ بروميير، يعني شرينا مادة أولية par chèque bancaire عن طريق الحساب البنكي اللي هو استعملنا لو شيك. خاطرش راح من بعد هذاك اللي شرينا من عنده حيروح يجبد من لو كونت تاعنا. سي بور سا نقولوا شيك بانكير بقيمة 8500 دينار جزائري. مصدر هذا الشراء شكون هو؟ هو لا بانك، لو كونت بانكير تاعنا اللي هو لو شيك. المصدر تاع هذه القيمة المالية جبدناها من لو كونت بانكير، المصدر اللي هو ريسورس. باش واش؟ باش نشريو مواد أولية، باش نستخدموها في شراء المواد الأولية. دونك الاستخدام تاعنا شكون هو؟ لومبلوا سي لا ماتيير بروميير ولا أشا دو ماتيير بروميير. نروحو نسجلو لوبيراسيون تاعنا في الطابلو تفهموا معايا أكثر. لازم ديروا لا دات. قالك شرينا اون ماتيير بروميير باغ شيك بانكير. دونك لا بانك هي لا ريسورس تاع الدراهم هذو، هي المصدر. 5000 دينار المصدر تاعها هي لا بانك.
لواش جبدنا هاد الدراهم؟ باش نشريو اون ماتيغ بروميير ولا دي ماتيغ بروميير بقيمه نفس القيمه اللي هي 8500 دينار جزائري. دونك لا ماتيغ بروميير سي l'emploi. La dernière opération راح نشوفوها مع بعضنا. désolé. قال لك في هاد لوبيراسيون نمسحو شويه الفوضى هذه اللي درناها هنا باش نشرحو فوقهم. يا ربي تكونوا راكم تفهموا معايا، وما اللي ما فهمش في الفيديو الجاي ان شاء الله تزيدوا تفهموا اكثر واكثر. عندك 28 مارس قال لك vente de produits finis à 9400 دينار الجيريان. قال لك 4000 باغ بانك، يعني دخلت لنا دراهم 4000 باغ بانك دخلوا لنا. et le reste à crédit. le reste مازلنا نسالوه اللي هو قيمته واش قيمه 5400 دينار جزائري، رانا نسالوها لمن لو كليون، خاطرش كي نبيعو لمن نبيعو للزبون، ماشي حنبيع للمورد، راح نبيع للزبون. دونك الكليون رانا نسالو له قيمه 5400 ولا بنك دخلت لنا، يعني خلصنا قيمه 4000 ومازلنا نسالو له قيمه 5400. واش بعنا دي برودوي فيني. هاد الدراهم هادو المصدر تاعهم شكون؟ المصدر تاعهم هو بيع، بعنا دي برودوي فيني باش يدخلونا هاد الدراهم. اوكي دونك المصدر تاع هاد لوبيراسيون سي كوا؟ سي لا فونت دو برودوي فيني. دونك عندنا لا ريسورس لومبلوا. هاد الدراهم هادو وين راح يدخلوا لي؟ بعناهم باش نستخدموهم ولا باش نلوحوهم سواء في لو كونط بانكار تاعنا. قالك باغ بانك كيما هنايا دخلت لنا 4000 لا بانك، دونك لومبلوا الاول سي لا بانك. لومبلوا الثاني بقات لنا كريدي، رانا نسالوهم لو كليون، سي دونك لو كليون سي لومبلوا الثاني. اوكي مصدر القيمه الماليه هو البيع، حنا لقينا لا ريسورس. لومبلوا هذه تاع وين راح نحطوها هذه القيمه الماليه، وين راح نستخدموها القيمه الماليه كي يدخلوا لنا؟ سواء يدخلوا لنا لو كونط بانكار، سواء يدخلوا لنا في لاكاس، سواء يكونوا كريانس. كي يكونوا كريانس يعني كريدي، رانا مازلنا نسالوهم لو كليون. دونك عندنا في هذه لوبيراسيون كيما هذه لوبيراسيون عندنا دو زومبلوا، عندنا لا بانك وعندنا لو كليون. نروحوا نسجلوا في لو طابلو تاعنا نورمال. لا دات لا ريسورس عرفناها واش هي، مصدر القيمه الماليه هذه شكون هو؟ سي لا فونت دو برودوي فيني. لاستخدام هذه القيمه الماليه وين راح تدخل لي؟ سواء تروح لي لا بنك، سواء تروح لي لا كاس. مي هنا في لوبيراسيون عطاونا بلي 4000 منها راح تدخل لنا في لو كونط بانكار تاعنا اللي هو المصدر الاول لومبلوا 1، اي لو ريست اللي بقى كي نحيو 9400 نقصوا منها 4000 تبقى لنا 5400. 5400 هذه راح تبقى لنا كوم كريونس، يعني نسالوها لو كليون، نقولوا عليها لو دوزيام امبلوا. جيسبر راني واضحه. دوك نزيدو نشوفوا ان شاء الله مع الفيديوهات الجايين نزيدو تفهموا اكثر. قلت لكم التوتال لازم يخرج لكم نفس توتال، يعني توتال امبلوا ايغالا توتال ريسورس. كي تروحوا تصوميو هاد لي مونطون تاعكم كامل وتصوميو هاد لي مونطون هادو كامل، لازم تلقاوهم متساويين، لازم تلقاوهم متساويين. اعيد واكرر، لازم تلقاوهم متساويين. اذا ما لقيتوهمش متساويين عندكم خلل في الحسابات تاعكم، ولا غلطوا بين لومبلوا اي لا ريسورس. من الاخر فوالا لو كور، جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لا نوسيون، خاطرش لا نوسيون هذه سي لا نوسيون دو باز دو لا كونطابيليتي فينانسيير، باش يجيبكم كامل لي زوبيراسيون ساهلين. اون فوا تعرفوا ديتيكتيو لا ريسورس اي لومبلوا سي بون، يجيبكم كلش ساهل. فوالا لو كور تاعنا رانا كملنا. اللي ما فهمش يقدر يخلي لي ان كومونتير، اللي يحب يافونسي يقدر يروح يشوف لي فيديو الاخرين. مش حنسيف عليكم تسويفيوني، خاطرش هاد لي فيديو راني ندير فيهم فولونتيرمون، راني من نستنى حتى مقابل من حتى شخص في الدنيا هذه. اي عندي لو بروبليم دو كونيكسيون، سينو راني نكون معكم اجور ونحط لكم في لي ميم جورني. Et voilà, c'est la fin de notre vidéo. Inch'Allah نتلاقاو في la vidéo prochaine et au revoir. See ya. Bye.